اليوم غنشوفو الصفحة 136. أول حاجة ممكن يسولك الأستاذ هو يقول لك que vois-tu sur ces images؟ أشنو كتشوف في هاد الصور؟ تقدر تقول له je vois la mer كنشوف البحر، je vois un bateau كنشوف واحد الباخرة في الصورة واحد image 1. image 2 تقول له je vois des animaux حيوانات، des brebis des chèvres، تقول له كاين معيز وكاين غنم، des arbres كنشوف بان كاينه شجيرات اشجار، تقول له une montagne des montagnes جبل ولا جبال، تقول له je vois une source d'eau واحد المنبع ديال الماء. يقول لك مثلا يقول quel est le titre de ce texte؟ شنو عنوان النص؟ تقول له le titre de ce texte c'est l'eau c'est notre planète، l'eau sur notre planète يعني الماء في كوكبنا notre planète. يقول لك à ton avis في رأيك، ديما كيتسأل هذا السؤال في رأيك على ما غادي يهضر هذا النص؟ في نظرك انت على ما يقدر يهضر هذا النص؟ مادام كتشوف هنا الماء وكتشوف هنا البحر هذا إذا peut-être qu'il va parler de l'eau، ولا من لو تيتر غتقول له يهضر على الماء في الكوكب ديالنا l'eau sur notre planète. نقراو النص نشرحوه. l'eau sur notre planète، الماء في كوكبنا. l'eau الماء recouvre يغطي une grande partie جزء كبير de la surface من الواجهة de la terre ديال الكرة الأرضية. l'eau salée الماء المالح se trouve يوجد en grande quantité بكميات كبيرة، كتلاحظوا البحر شحال كبير، بكميات كبيرة dans les mers في البحار et les océans والمحيطات. l'eau douce الماء العذب se trouve يوجد en petite quantité بكميات قليلة ولا بكميات صغيرة dans les lacs كيتوجد فين؟ في البحيرات les rivières etc. les rivières هي الأنهار etc. مثلا الآبار وإلى غير ذلك. l'eau douce الماء العذب est nécessaire à la vie هو ضروري ولا أساسي للحياة. الحياة ديال من؟ des êtres vivants ديال الكائنات الحية، الكائنات الحية. mais ولكن il peut se réduire ممكن يتنقص، وحاليا راه كينقص الماء العذب بزاف، ou devenir pollué ولا يولي ملوث. il est important إنه مهم أننا de la préserver يعني المياه نحافظوا عليها. de la كتعود على المياه de la préserver أننا نحافظوا عليها نحميوها et d'éviter وأننا نتفاداو les mauvais comportements يعني التصرفات السيئة. كوم بحال اش التصرفات السيئة؟ بحال لو غاسبياج يعني التضييع ديال الماء. زعما كتبقى تغسل دوك الطوموبيلات اللي ممكن توصلها بسطات الماء كتولي تغسلها بهذا بغسيل الماعن، في التدواش كتبقى تخلي الروبيني محلول، يعني لو غاسبياج يعني التصرفات ديال ضياع الماء، انك كتضيع الماء. اي لا بوليسيون انك كتلوثو، مثلا انك كتلوثو. اذا هاد التصرفات خصنا نتفاداوها. نعاودو نقراو النص. l'eau sur notre planète. L'eau recouvre une grande partie de la surface de la Terre. L'eau salée se trouve en grande quantité dans les mers et les océans. L'eau douce se trouve en petite quantité dans les lacs, les rivières, etc. L'eau douce est nécessaire à la vie des êtres vivants, mais elle peut se réduire ou devenir polluée. Il est important de la préserver et d'éviter les mauvais comportements comme le gaspillage et la pollution. نقراو دابا كلمة بكلمة بالنسبة للناس اللي عندهم صعوبة. l'eau sur notre planète. L'eau recouvre une grande partie de la surface de la Terre. L'eau salée se
trouve en grande quantité dans les mers et les océans. L'eau douce se trouve en petite quantité dans les lacs, les rivières, etc. L'eau douce est nécessaire à la vie des êtres vivants, mais elle peut se réduire ou devenir polluée. Il est important de la préserver et d'éviter les mauvais comportements comme le gaspillage et la pollution. هنا ندوزو جو ريفيز دي السون، غنراجع دوك الاصوات اللي كنا قرينا في الدوره الاولى. هذا اللي بكينا باينه معقوفتين هو الصوت ديال او ماشي او. مثلا recouvre recouvre se trouve douce douce. هذا هو الصوت ديال او كيتكتب ايكغيك. surface surface polluer polluer pollution pollution. هذا ال. salé salé lait lait lac lac la elle polluer polluer il pollution pollution. هنا الصوت ديال en grande en quantité quantité dans océan océan vivant vivant important important comportement comportement. ندوزو الفقرة اللي موراها. هنا كاك جو لي اي جو كومبخون، اقرا وافهم. كاك انتور ندير دائرة على لو مو الكلمة كي كوريسبون المناسبة او ديسان للرسم، يعني لهذا الرسم فين الكلمة اللي مناسبة لهاد الكرة الأرضية. او الماء ماشي هو هذا. تير هي هذه الأرض. سيال ماشي هي، إذا شنو اللي صالحة؟ هي تير الأرض. دورنا عليها. ندوزو اللي تحتها، قالك لي لي فراز، اقرأ الجمل، على كيقصد هاد الجمل هادو، هاد ثلاثة الجمل. اكري واكتب فغي أو فو، صحيح أو خطأ. قراو الجمل نفهموهم ونكتبو قدامهم واش صحيحة ولا خطأ. لو الماء recouvre يغطي une petite surface، واحد شوية، واحد الواجهة صغيرة ديال الأرض. واش الماء كيغطي غير شوية ديال الأرض فوق؟ كتلاحظوا الزروقية، عين الزروقية يبين لك أن الزروقية أكثر من الخضورية، إذا فوق خطأ. الماء كيغطي بزاف ديال الأرض. المشكلة هو أنه الماء المالح هو اللي كتير، إذا فوق. لو دوس الماء العذب سو تروف أون غروند كونتيتي، لا الماء العذب قال لك يوجد بكميات كبيرة، خطأ. الماء العذب ما موجودش، هنا في كاين مشكل. الماء المالح هو اللي موجود. دابا علاش ولاو كيلقاو حلول ديال انهم يحليو الماء ديال البحر، ولكن داكشي مكلف بزاف. il est important انه مهم دو بريزيرفي لو، اننا نحافظوا على الماء. سي فري مهم اننا نحافظوا على الماء، لانه ما حافظناش عليه ممكن نموتوا بالعطش. ندوزو اللي لتحت. جو لي اي جيكري. اشنو كيقولوا لنا في هاد جو لي اي جيكري؟ كاسيدي بوركوا
pourquoi لا قالك écris une phrase pour répondre كتب لنا جملة باش تجاوب لنا على واش pour répondre à la question باش تجاوب لنا على السؤال. شنو هو السؤال؟ Pourquoi faut-il préserver علاش خاصنا لو فيرب فالوار علاش خاصنا نحميو ولا نحافظوا على الماء العذب ولا المياه العذبة علاش خاصنا نحافظوا عليها؟ علاش؟ لأنه وقت ممكن يقلال ولا يتلوث وما يبقاش، أو نقولوا مثلا كار إلي نيسيسير على في بكل بساطة نقولوا بأنه كار لو إلي لأنه مؤنث. ديما بقاو تما كنفكروا بالعربية كيجينا بأن الماء مذكر بالعربية، صافي راه يكون مذكر حتى بالفرنسية ولفنا عليه. إذا الماء راه مؤنث إلي لأنها الماء لأنها فرنسية مؤنث إلي نيسيسير ضرورية ضروري للحياة. كتشوفها حتى في الإشارات ديال الماء المعدني وهذا كيقول بأن الماء ضروري وأساسي للحياة. ندوزو للسؤال 4 نشوفو واش كيقول. قالك أسيدي في السؤال 4 السؤال 4 كيقول لك كومبليت لا فراز أتمم الجملة افيك لي مو بهاد الكلمات هادو اللي عندنا بالأحمر. لو se trouve en الماء يوجد في quantité كميات dans les داخل شي حاجة et les وشي حاجة أخرى. عندنا هنا mer بحار grande كبيرة salé المالح المالحة océan المحيطات. إذا لو شنقول شنو اللي موجود بكميات كبيرة في المحيطات والبحار؟ هو لو كي داير واش الماء العذب ولا المالح؟ لا الماء المالح. إذا لو صالي صالي الماء المالح مالو se trouve en quantité كي دايرة كمية شنو grande بكميات كبيرة en grande كميات كبيرة quantité dans les فاياش في les mers. بغيت تسبق هادي ولا هادي؟ بغيت تسبق لي زوسيون ولا تسبق لي الماء؟ لي ميغ اي لي زوسيون. هادي باش ما سبقتي تسبق لي ميغ ولا تسبق لي زوسيون في البحار والمحيطات. هكا نكون كملنا الصفحة 136. إلى الملتقى.